فيديو اليوم رح نرجع بيتنا بعد 10 سنين. رح صور لكم كل شي. الصراحة ما بعرف كيف رح يكون، بس رح نشوف سوا بعد 10 سنين غياب، ما شو متخيلين. هاي غرفتنا صح؟ طبعا من هون عاملين مثل نزلة مشان ما ننزل على الدرج وهيك دغري بننط من هون. بايخة. ما بعرف هدول الحيطان كانوا. كلياتنا. شو هو؟ والله كملوا عارفة شو كملوا عنه. هذاك بيت عبادي، هذاك بيت ناصر. تعرفوا بيت ناصر؟ يقعد عندنا. طبعا دورت كل البيت ما لقيت غير هاي المسبحة بس، هذا اللي باقي.